بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. الحمد لله الذي أقالنا يومنا هذا ولم يهلكنا بذنوبنا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الموت راحة لي واجعل الحياة خيرا لي. صدق الله العلي العظيم.